هنتعلم كيفية إنشاء أمر الشراء والبيع على برنامج الساب. أول حاجة هندخل على شاشة me21n. هيظهر لنا شكل الشاشة بتاعة الفيو. بعد كده هندخل على document overview on ونختار my purchase requisitions. هيظهر لي كل البي ار اللي انا عاملها. بعد كده ناخد البي ار ونحطها في الشوبينج كارت. هيظهر لي البي ار بمحتوياته. بعد كده هنكمل بياناتي كأني بعمل بي او من غير بي ار. تاريخ، وبعد كده هنحط الفندور نمبر، اسم الفندور. بعد كده نحط purchase organization. بعد كده نحط السعر البند. بعد كده هنضيف القيمة المضافة لأمر التوريد. هنختار condition. بعد كده هنختار من القيمة اللي ظاهرة قدامنا ضريبة القيمة المضافة 14%. ظهر لنا ضريبة القيمة المضافة. ممكن نضيف قيمة نقل أو مصنعية أو شحن أو كارتات طريق أمر التوريد. هنضيف مثلا كارتات طريق بقيمة 1000 جنيه. تم إضافة ضريبة القيمة المضافة وتم إضافة قيمة 1000 جنيه كارتات طريق. بعد كده هنعمل سيف. وبكده نكون عملنا البيو، وده رقم البيو اللي هنستخدمه في الاستلام. شكرا لكم.